السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش راكم؟ اسمع، السلام عليكم. واش راكم؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. وين رانا هنا يا شيخ؟ وين رانا؟ رانا في عين زاير. la DL هنا؟ عند la DL جديدة تاع عين زاير. سما دوك نجي نعمروا الماء منا. لازم نعمروا الماء، الناس اللي قال لك تحب تعمر الماء روح لهنا. هذا الماء مين جاي هذا؟ la DL كيما الملعب الجديد. هذا يروح باطل هكذا؟ تاع الصح يروح باطل. استنى ن profiter نغسل شوية هيا. قبل ما يغلقوه. هيا تفضل تفضل. راه يغلقوه. انا نقولوا ال SIAL بلي راه كاين الماء هنايا ويروح باطل. ليش ال SIAL دوكا هي البلدية. عندهم 40 يوم ما عندهمش الماء. باردة باردة. كاين ناس عندهم 40 يوم ما عندهمش الماء في ودوك وهذا كيف دوك يجوا يعمرونا، ارواح اللي ما عندكمش الماء اروحوا تعمروا هنايا، هنا ما كاين. نهار في 10 ايام يجي الماء وهنا mais c'est pas possible. اه نقدروا ندوشوا كاع، نعيطوا للناس. شحال عنده هذا؟ شحال قال لك؟ من واحد العامين ويسير. عامين هو هكذا. ايه مالا ال SIAL مالا هاو الماء شوف كيفاش راهو يروح. voilà. انا هنايا قدام la DL، ها هاي لك la DL، هاي لك انا هنا. الملعب الجديد. انا قدام الملعب لهنايا، اروحوا لهنايا شوفوا المشكل هنا، الماء علاش راهو يروح باطل؟ قال لك عندها عامين هو يسير هكذا، واللي ما عندوش الماء هنا غير يجي هنا ي profiter يدي الماء. يجي يعمر. يجي يعمر، هذا ما كان. يعطيكم الصحة.